السنة المقبلة إن شاء الله نعاود نبدأ في رفع الأجور، نعاود نزيد نرفع العلاوات. نرفع القدرة الشرائية بتقوية الدينار الجزائري أولا. ثانيا برفع الأجور. ثالثا بالتحكم في الأسعار وتقوية الإنتاج الوطني باش ما نستوردش. هذه كلها تسمح للمواطن اللي يخلص 3 ملايين ولا 4 ملايين، 3 ملايين 4 ملايين حقيقية ماهيش تاع وهمية، قدرة شرائية نحافظ عليها. مساحة المسقية متعاهدين باش نوسعها بالأقل 1,2 مليون هكتار إضافية.